رامي أنت مأكد إني أنا بحبك؟ طيب ليش ما بنتزوج وبنبقى هون؟ وأخواتي رنيم ورنا أنا اللي بقيالهم بكل هالدنيا. طيب يجوا لعنا، مأكد رح يحبوا العيشة هون. هذا مستحيل، ما بيقدروا. رامي أنا حبيت، please خليك معي. أنت روحي معي على الشام. ما في. طيب بنعيش هون ونروح بال weekend على. لا بنعيش بالشام وبنجي بالإجازات لهون. أنت ليش بدك تخيرني بينك أنت وبين حياتي هون؟ أنت لازم تختاري، ما في حل ثاني. Sorry رامي، مش رح أقدر أروح معك على الشام. أنا ما بقدر والله، فكري منيح. فكرت كثير رامي وبحبك كثير، بس ما فيي اترك امي لوحدها هون.